السلام عليكم أعزائي التلاميذ، عزيزتي التلميذات، سنة أولى بكالوريا علوم تجريبية وكذلك علوم رياضية، خيار فرنسي. ومرحبا بكم كاملين في تسجيل آخر من الدرس الثاني، دروس أولى بكالوريا علوم تجريبية وعلوم رياضية. دونك كنت شفت معاكم من قبل الدرس الثاني. شفنا اللي مازال ما شافش بيان سور لي فيديو اللي قبل يشوف لي فيديو اللي قبل انتروداكسيون على الدرس ديال الدرس الثاني ديال لي برينسيپ ستراتيغرافيك اي ليتابليسمون دو ليشيل ستراتيغرافيك. الدرس الثاني كنت شفت معكم انتروداكسيون ديال الدرس، ديفينيسيون ديال لا كوش. ابري في فيديو اخر شفت معكم البرينسيپ دو سوبربوزيسيون، مبدا التراكب بكل شيء ليه. وكذلك دابا غادي نشوف معكم مبدا الاستمراريه. وصلنا لمبدا الاستمراريه. هذا الدرس هذا المحور هذا كيدخل في اطار الدرس الثاني، الشابتر الثانيه اللي هي لي برينسيپ ستراتيغرافيك، المبادئ الاستراتيغرافيه et l'établissement de l'échelle stratigraphique ووضع السلم الاستراتيغرافي. لاول مره غادي يشاهد هاد لا فيديو، مرحبا به، ديروا لي سبسكرايب و ابوني، ما خاسرين والو باش هكا يوصلكم اي جديد حطوه لكم، وطلعوا عافاكم لي لايك باش كاع تلامذ ان شاء الله باذن الله يستافدوا ويطلع لهم لا فيديو. وسي حتى انا تعطوني لو كوراج وتعطوني تحفيزات اكثر واكثر باش نعطيكم كل ما عندي باذن الله، ونخدم معكم دروس حتى الاخير وكذلك امتحانات، علاش لا. وزيدوا دعموني اكثر بكثر باش نعطيكم اكثر حتى انايا باذن الله رغم انشغالاتي، ولكن غادي جي في لو بلو بوسيبل باش نحط لكم هاد لي فيديو ان شاء الله وكل شيء يفهم. واللي ما فهم شي حاجه يحط ليا كومونتير بيان سور، الاسئله ديالو في لي كومونتير وغادي نجاوبو باذن الله. غنبداو على بركه الله، ما نكثرش عليكم. غنبداو بمبدا الاستمراريه، سكون ابل برينسيپ دو كونتينيتي، مبدا الاستمراريه. شنو كنقصد بهذا المبدا هذا؟ باش نفهموا اكثر هذا المبدا اللي هو مبدا الاستمراريه، غادي نشوفوا واحد الفيغور. عندي واحد دوكيومون، هنا فيغور شيما دو كوب جيولوجيك، عندي جوج ديال لي هنايا دي سترات. دونك غادي نقراو شنو عطينا هنا. اون كوش sédimentaire et de même âge en tous ces points à partir de l'exploitation des données de la figure 1 et 2. donc عندي جوج ديال لي فيغور، فوالا الفيغور 1 et la figure 2، الشكل الاول والشكل الثاني. la question 1: est-ce que les strates A, B, C, elles ont le même âge que les strates A', P', C'؟ نمشيو نشوفو هنايا في لا فيغور A، قالك واش عندهم هاد لا سترات A et B et C عندهم نفس العمر ديال الطبقات A'، P'، C'. نشوفو واش عندهم نفس العمر ولا لا. دونك هاد الطبقة A وطبقة A'، إلا لاحظتو كاينه واحد لا كونتينيتي، كاينه واحد الاستمراريه ديال هاد الطبقه هذه، غير وقع ليا حتى هنايا داكشي علاش كان واحد الانقطاع. دونك اي بريم عندهم واحد لا كونتينيتي، هاد لا كونتينيتي اوتوماتيكمون وعندهم الى لاحظتوا بيان سور نفس السحنه. ملي كنقول السحنه يعني واش كالكير واش صابل، يعني المكون ديال هاد الطبقه في الداخل ديالها، بما انهم عندهم هنا نفس السحنه وكاينه واحد لا كونتينيتي، واحد الاستمراريه ديال هاد الطبقه، يعني ان لا ميم شوز بالنسبه للبي. لاحظتوا هانتوما راه نفس السحنه، سي كذلك نفس السحنه وكاينه كونتينيتي، ما كاينش كان واحد الاستمراريه، غير كان حتى هنايا في هاد لابارتي هادي. داكشي علاش هاد البلاصه بقات ليا خاويه، يعني اوتوماتيكمون les strates A et B et C, elles ont le même âge que A', les strates A', P' et C'. عندهم نفس العمر. ندوزو ل2: déterminer l'âge relatif des couches O' et O E pardon et O'. justifiez votre réponse. نمشيو لا فيغور 2. هانتوما معايا عندي او عندي او بريم. الا لاحظتوا الاختلاف بارابور هاد الفيغور 1، عندي اختلاف السحنه، يعني ملي كنقول السحنه هذيك المواد اللي كتكون منها ديك الطبقه هذيك. مثلا باغ اكزومبل مثلا هنايا كاين الكالكير،
هنايا مثلا كاين ستابل، الا لاحظتوا هاد السامبول، هذا الرمز راه مختلف. يعني هادشي اللي كاين هنا، هاد السحنه اللي كاين هنا مختلفه على هاد السحنه اللي كاين هنا. داكوغ، هذه الملاحظه الاولى. الملاحظه الثانيه ان هاد الطبقتين او و بريم راه محصورتين بنفس السقف والسرير. السقف والسرير ديجا درتو معكم في لا فيديو الاول. هانتوما هنا او شنو هويا؟ السقف هي ديك الطبقه اللي فوق منها، ها هي اف، والسقف ديال او بريم هو اف بريم. الا لاحظتوا هنايا نفس السقف، متشابهين. هذا السقف اللي هنايا هو نفسه هنا. بالنسبه للسرير، هو ملي كنقول السرير الطبقه اللي تحت من ديك الطبقه اللي كتكون تحت منها. الطبقه اللي تحت من او هو دي، يعني السرير ديال او هو دي. الا لاحظتوا هذا السرير هو نفسه دي، هنا دي بريم خصو يكون نفس السحنه، نفس بحال ما يعني مشابهين. بما ان غنقولوا هنايا بما ان للطبقتين او و بريم عندهم بيان سور هنايا محصورتين، باردون، هنا بان الطبقتين او بريم محصورتين بنفس السقف ونفس السرير. هاهي اف راه نفس السقف ونفس السرير، داكوغ، رغم اختلاف سحنتهم. وخا السحنه مختلفه ما كيهمش تكون نفس السحنه ولا تكون سحنه مختلفه، فلديهما نفس العمر. يعني الشرط اللي خصو يتحقق هو ان خصو يكون للطبقتين اللي قال لك انت دار لهم لاج غولاتيف، اللي قال لكم دير لهم لاج غولاتيف، خص يكون هاد الطبقتين هاد. دونك كيف ما قلت لكم، الشرط المهم باش ان نقولوا ان لطبقتين نفس العمر واخا يكونوا مختلفين، يعني تكون الطبيعه ديالهم مختلفه، يعني السحنه مختلفه، ليسونسيال انه يكونوا محصورين بنفس السقف ونفس السرير، تما تنقولوا ان لديهما نفس العمر. داكوغ. دونك لي ريبونس انا غنوريكم لي ريبونس. في لا كيسيون الاولى قلنا ا اي بي اي سي، اي لي كوش ا بريم اي بي بريم اي سي بريم. لا كوش ا اي لا كونتينيتي استمرار ديال لا كوش ا بريم، دونك ils ont le même âge. et la couche B et C elles ont respectivement le même nature pétrographique، عندهم نفس الطبيعة يعني من ناحية الصخور pétrographique، نفس الفاسيس لو ميم فاسيس que les couches P' et C'، donc elles ont le même âge. ملي كيكون عندهم نفس السحنة، يعني نفس المكون. الا كان كالكير هنا راه كالكير نفس السامبول، نفس الرمز. كان كالكير راه الكالكير راه كان صابل، راه كيكون صابل في الاخرى، دونك كنقول اوتوماتيكمون ايزون لو ميم اج. في الحاله الثانيه، فاش عند هاد لي غوش او او بريم، واخا انهم مختلفين من ناحيه لا كومبوزيسيون، لا ناتور ديالهم مختلفين، كل وحده والسحنه ديالها. مثلا هذيك فيها الكالكير باغ اكزومبل، هنا الكالكير وهنا الصابل، مختلفين من ناحيه السحنه، ولكن راه هما محصورين بنفس السقف ونفس السرير. داكوغ. بانهم محصورين بنفس السقف ونفس السرير، دونك لا غوش او بيان باردون لا غوش او اي او بريم ils ont le même âge. هذا pour la réponse à la question 2. La question 3 بالنسبة la définition du principe de le principe de continuité. هذا المبدأ ديال الاستمرارية كتعرف لي شنو تيقول هذا المبدأ؟ une couche délimitée par le même toit et le même mur à la bien sûr à le même âge. donc عندي واحد لاكوش ملي كيكونوا ديليميتي يعني محصورين بنفس السرير ونفس السقف، داكوغ، نفس السقف ونفس السرير. السقف راه هو لو طوا ديجا شفتو معاكم، ولو ميغ هو السرير الو ميم اج. يفوا يكونوا محصورين بنفس السقف ونفس السرير، راه عندهم نفس العمر. surtout sont étendus même s'il y a une variation de faciès. واخا يكون تغير السحنه، واخا تكون هاد السحنه ديال ديال هاد الطبقه هادي اللي بينا نقارنوا مع الطبقه الاخرى يكونوا مختلفين، يعني هاد لو سامبول هاد الرمز اللي غيكون هنا يكون مختلف على هنا، واخا يكونوا مختلفين راه عندهم نفس العمر. يفوا يكونوا محصورين بنفس السقف ونفس السرير، غنقولوا ان الطبقتين نفس العمر. هذا هو مفهوم مبدأ الاستمرارية.
نشوفوا دابا لي ليميت دابليكاسيون دو برينسيپ دو كونتينيتي. امتى ما يمكنش لينا نطبقوا هاد المبدا ديال الاستمراريه؟ امتى ما يمكنش نطبقوا؟ الحاله الاولى البرينسيپ لابليكاسيون دو برينسيپ دو كونتينيتي est limitée à de courtes distances ne dépasse pas une dizaine de kilomètres. دونك هاد البرينسيپ هذا كيكون محدود، كيكون ا كورت ديستونس، يعني المسافات اللي كتكون بعيده، مثلا هادوك الطبقات اللي باغيين انا نشوف واش عندهم ايزون لو ميماج ولا لا. الا كانوا بعادين بزاف راه ما يمكنش لي نطبق هاد لو برينسيپ دو كونتينيتي، حيتاش لا ديستونس اللي باش نطبق هاد البرينسيپ نو ديباس با اون ديزين دو كيلومتر، ما كديباسيش بزاف ديال الكيلومترات، عشرات الكيلومترات، يعني بضع كيلومترات ماشي بزاف. Pour le deuxième limite d'application de ce principe, c'est les sédiments se succédant à des couches de ressemblables. يعني c'est-à-dire ملي غيكونوا لي هاد لي كوش كاملين، لو طوا لو ميور كلشي فحال فحال، لو طوا كاملين كيتشابهوا، يعني ما كاينش شي اختلاف بيناتهم، تما ما غاديش نعرف فين هو لو طوا، ما غاديش نعرف لو ميور، حيت كاملين الا كانوا كيتشابهوا كاملين. دونك تما ما يمكنش ليا نطبق مبدا الاستمراريه. دونك هنا غادي نتوقف معكم اعزائي التلاميذ، عزيزتي التلميذه، في هذا المبدا هذا، في هذا التسجيل ديال المبدا ديال الاستمراريه، وغنقول لكم الى اللقاء اعزائي التلاميذ، الى تسجيل اخر اللي غنشوف معكم واحد البرانسيپ واحد اخر. غادي نشوفوا برانسيپ ان شاء الله باذن الله دانكلوزيون، وغادي نشوفوا البرانسيپ دو غروبمون. داكوغ، وكنتمنى لكم حظ موفق للجميع، واللي مازال ما دارش لايك يدير لايك للفيديو، راه ما خسر حتى شي حاجه، وحظ موفق. اللي ما فهم شي حاجه يحط لي لي كيسيون ديالو في التعليق وغادي نجاوبكم باذن الله. والى اللقاء الى تسجيل اخر.